اها يلا بوش، اكيد المدنزل على هذا المايك عمكم الكاسر بصدام النسخة الاصلية، وعلى البيك عمكم حمود بن دير الزور. يا بعد عمري اصعدوا ملك اخوات المنيوك، عجاوين ادلب، عجاوين قزلب، اخوات طالوعة القضيب. اصعدوا لك مايك ادلب اخ المنيوك، لك انت كلك عجيب اللع قضيب. اضرب اختك بعار المويب، ما ادري اضربها بعار بنجيب، ادفع بطيز امك الزبيب، اضرب عار بكس اختك وخليها هي تاخذ واني اجيب. اولك ابن القحبه تو على كس اختك اخ المنيوكه، ولك اليوم راح اني اختك بعير مغوار، اني اختك ورا الدار، واني نياك اختك بالليل وبالنهار، اني اختك بالانبار، اني اختك حتى بالانفار. لا اني اختك يا ابن القحبه، واختك تدلعني بالغدار، اضرب عارف كس اختك وسيب كس اختك شرار، اضرب عارف كس اختك يا ابن القحبه يا ابن الحمار. ولا اضرب اختك بعير عمار، لا اضرب اختك بعير فرار، لا اضرب اختك حتى بعير كرار. لا اني اختك يا ابن القحبه، ولك ابن المنيوك اصعد، ولك اليوم راح اني اختك وادك بكس اختك الباروكه، اضرب عير بكس اختك واكل عليها المعروكه، اختك قحبه من ضربات عير مفروكه. اليوم راح اني اختك يا ابن القحبه، اصعد ولك يا خل المنيوكه. اليوم راح اني اختك بعير الزعيم الحسكاوي، اخلي كس اختك من مضرب عير يجرح ويداوي، اضرب اختك بعير من الحرام الرقاوي. لا اني اختك بعير الشاوي، اضرب اختك بعير معراوي، ادق بطيز اختك حتى صيخين مشاوي. ها ولك ابن القحبه وعيري عكس اختك كلش ناوي، راح اني اختك يا ابن القحبه واختك دحت زب قاعد تناوي، راح اضرب عيري بكس اختك يا ابن القحبه وقط اختك الكلاوي. ها ولك يا ابن المنيوكه على اكساس خواتكم اخوات المنيوك عداوين قزلب.